البنت كانت قاعدة في البانيو مسترخية وقافلة الحنفية برجليها وحاطة السماعات في ودنها، مش واخدة بالها من اللي بيحصل حواليها. بس في اللحظة دي كان في كائن لزج بيزحف ناحيتها في هدوء، شكله غريب ومقرف كأنه جاي من كوكب تاني. ولما لمحته بعينيها فجأة صرخت بكل قوتها. الكائن نط على ظهرها وبدأ يحاول يوصل لبقها، لو دخل جسمها هيتحكم في عقلها بالكامل. البنت فضلت تتصارع معاه وبتحاول تمنعه بأي طريقة، وكل قوة شدته وطلعته قبل ما يدخل في حلقها بثواني. لبست هدومها بسرعة وهي مرعوبة وخرجت تجري وبتنادي على أمها، لكن الصدمة كانت مستنياها. أمها كانت نايمة ببركة دم واتحولت، وفجأة صوت صريخ جاي من أوضة أختها الصغيرة وجريت ناحيتها وفتحت الباب بالعافية، بس كانت اتأخرت. إخواتها كانوا يتصارعوا مع الكائنات الغريبة اللزجة دي، زحفها مالي الأرض وطلع من كل ركن في البيت. الهروب كان هو الحل الوحيد. جريت على البلكونة، لكن الدور كله كان متغرق بالكائنات، ما كانش قدامها غير إنها تنط، ونطت من فوق. لكن وهي بتحاول تجري موجة كاملة من الوحوش الزحفة كانت بتندفع ناحيتها بسرعة مرعبة.